لسه فاكر أول مرة أشرب فيها سجارة، وإزاي كنت مستخبي ساعتها. عمري ما كنت أتخيل إن في يوم كنت أبيع مخدرات. الموضوع ابتدى وأنا عندي 15 سنة. سافرت وابتديت حياتي الجديدة. منكرش إني في الأول كنت منبهر بحاجات كتيرة، كنت متفائل جدا بالمستقبل والحاجات الكتير اللي أقدر أحققها هنا. بس مع الوقت فهمت أكتر يعني إيه غربة. بقيت أحس إني غريب عن الناس اللي حواليا. فجأة لقيت نفسي مسؤول عن كل حاجة. لحد ما اكتشفت إن اللي في جيبي يدوبك يعيشني الكام يوم الجايين. وقتها ما كنتش بنام من كتر التفكير، والدراسة بقت أقل اهتماماتي. بقيت أدور على شغل، سيب رقمك وهنكلمك كانت أكتر جملة بسمعها. مفتكرتش وقتها إني كنت مميز في أي حاجة، كنتش عارف أنا عايز أعمل إيه، مكانش عندي أي هدف بسعاله. لحد ما في يوم قابلت ناس صحابي ومكنتش قادر أتعامل وكأن حياتي طبيعية. لقيتهم بعد كده بيعزموا عليا، وفي الأول رفضت، بس لقيت نفسي عايز أجرب. أخسر إيه يعني؟ وفعلا مش فاكر أي حاجة ساعتها غير إني كنت مبسوط وناسي كل مشاكلي. كنت أول مرة أضحك من زمان. حبيت الشعور اللي حسيت بيه، وده اللي خلاني كنت عايز أجرب تاني، تالت ورابع، لحد ما عرفت ازاي بجيب بنفسي. استلفت فلوس، والمخدرات بقت حاجة أساسية في حياتي.
وفضلت أعدي وأجيب كميات، واتعرفت على ناس كتير، منهم اللي كان بيكلمني عشان يسألني لو كان معايا حاجة. ساعتها كانت أول مرة أمسك في إيدي فلوس من حاجة أنا بعملها. حسيت المخدرات بقت جزء من حياتي. موبايلي كان بيرن 24 ساعة في اليوم، لأني كنت أتمنى إن بيكون حد بيسأل عليا، ولكن كل مرة كنت ببيع فيها كنت بروح البيت وأنا حاسس كأني عامل إنجاز. أكيد ما كنتش فخور بكده، بس لأول مرة حسيت إني مميز، لقيت حاجة بعرف أعملها كويس. أنا عارف إن أنا عملته ده ما كانش صح، وأنا فوقت لما لقيت اللي في سني حالهم أحسن، وكل أصحابي اتقدموا في حياتهم وأنا ثابت راجع لورا كمان. جايز كنت محتاج صحابي يشجعوني، أكون وسط أهلي يعرفوني الصح والغلط. أنا ندمان على كل حاجة عملتها، ندمان إني مبقتش نفس الشخص اللي خد قرار إنه يسافر ويسعى. أنا ندمان إن أنا بقيت ولا حاجة،